السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم أيمن شاو من قناة طرق الفلكية لتعليم الكمبيوتر. إن شاء الله في الفيديو ده هنعرف إزاي تأمن معلوماتك وتحمي بياناتك من السرقة والاختراق، وكمان إزاي تحمي الجهاز الكمبيوتر بتاعك من الفيروسات اللي موجودة على الإنترنت. معانا أستاذ محمد عبد الواحد. أهلا بك يا أستاذ محمد. ازيك؟ عامل ايه؟ اخبارك ايه؟ تمام تمام الحمد انا تكنيكال كونسلتنت في انجرام مايكرو. لله. تمام اوكي، انجرام مايكرو هم السولو ديستريبيتور لكاسبرسكي في مصر. تمام. في البداية كده عايزين نعرف نبذة بسيطة عن كاسبرسكي. بص، هو معظم الناس عارفه كاسبرسكي في الكور برودكت بتاعه which is هو بنقول عليه دايما الانتي فيروس، تمام او ده ذا موست كومن نيم، يعني زي المتعارف عليه اكتر. تمام انما لا، هو كاسبرسكي عندهم وايد بورتفوليو، عندهم برودكتس كتيره جدا بتكفر كل السكيورتي جابس اللي موجوده في الماركت. وطبعا يعني احنا دورنا بقى في الموضوع ده ان احنا بنشتغل كوربريت بس، يعني او بي تو بي، بزنس تو بزنس، مش بزنس تو كونسيومرز. فانت مش هتلاقينا في المولز، لا يعني انت هتلاقينا في البارتنرز اللي بيشتغلوا في كاسبرسكي في مصر. بس يعني احنا الديستريبيتور او الموزع للبرودكتس البيزنس او الكوربريت برودكتس في مصر. وده الرول اللي احنا بنقدمها، او دي اللي احنا بنعملها في شركتنا ذا انجرام مايكرو within الفندرز within البارتنرز. ففي احنا كلنا انتيتي واحده. طب ازاي نعرف ان كاسبرسكي هو الافضل او ترتيبه ايه عالميا من وسط البرامج التانية اللي هي بتحمي الاجهزه من الفيروسات؟ بص والله يا ايمن، يعني او ازاي او موقع يعرفني ان كاسبرسكي هو رقم كام على العالم او هو الافضل في ايه؟ ازاي اعرف الكلام ده؟ بص، انا النهارده يعني ممكن ابقى انا مثلا يعني بقول لك ان كاسبرسكي احسن حد في الدنيا. انا مش شغال طبعا بيور في كاسبرسكي، بس شغال في انجرام مايكرو ماسك كاسبرسكي. فانا مثلا بدافع عن الفندور عشان هو حبيبي مثلا يعني. فانا النهارده رحت سبت كاسبرسكي ورحت اكس من الفندورز. فالنهارده انا نفس الشخص رحت جاي قلت له يا عم كاسبرسكي ايه ده؟ في عندنا 1 2 3 4 5، وابتدي تطلع لك ويكنس وبوينتس. دي شغلانه البري سيلز عامه، يعني موجودين ان هو يهز معتقدات اليوزرز في الحاجه علشان يقدر ان هو في الاول وفي الاخر يلاقي مدخل انه يخش. فانا النهارده بقول لك لا، ما تعملش الكلام ده. انت النهارده بتقول انا عايز اعرف انا كويس ولا لا، روح على الانترنت، بص على ان اس اس لاب. ان اس لاب دول فيندورز او يعني كوميونتي، سوري مش فيندورز، بتست البرودكت بيزد على كريتيريا بيور تكنيكال. بيور تكنيكال، ولا في حاجه بوليتيكال، ولا فيها حاجه ليها علاقه بالماركت شير، ولا ليها حاجه. يعني هو ان اس لاب يقول لك ايه؟ توتال كوست اونر شيب، تكنيكال، الاثنين فيرسز بعض. ده هيدي لك ايه بس فلوسه قد كذا، وده بايه ده هيديك ايه وفلوسه قد كذا. بحت. ويديك اللي هو التقييم بتاعه، اللي هو ده رقم واحد ده رقم اتنين. طبعا انا ما يعني let me show you something. يعني اعتقد انا كان معايا حاجه هنا ليها علاقه بان اس لاب، يعني اهي. يعني انت مثلا هنا بغض النظر عن اسامي الفندرز التانيين، فان اس لاب بيقول لك ايه؟ سيمبلي بيقول لك والله توتال كوست اونر شيب، توتال كوست اونر شيب قد ايه، وهو تكنيكال ريفيوز قد ايه. فانت هتلاقي فندرز كتير جدا، بس طبعا كاسبرسكي فين؟ ليدر، هو رقم هو واحد. متصدر. بغض النظر يعني، انت النهارده ممكن تلاقي كاسبرسكي طالع، ممكن تلاقيه بكره حد تاني، بس هو ما بينزلش، هو طول عمره فوق. تمام. فبص على حد غيري يقول لك بص على اي في تيست، شوف كاسبرسكي حاطينهم فين. سيبك من اس لاب، حتى ان اس لاب هتلاقي الناس تانية. فلا يعني هو فعلا فعلا مش بقول كده اجين، هم كاسبرسكي هم شاطرين في الحته دي، هي حتتهم من زمان وهم اقوياء جدا فيها. بس يعني فيعني مش يعني في الاول وفي الاخر، بس الراجل وهو رايح يشتري هو فعلا بيبقى هيزيتد، لان بيقعد يتنطور من كلام الناس. يجي النهارده واحد قاعد معاه يقول له لا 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 سيبك من ده، ده في عندنا وعندنا. فهو اولموست بيبتدي ما يبقاش القرار عنده كريستال كلير، الدنيا عنده مش واضحه. إن في بعض كمان بعض الاسئله اللي بتتقال من المستخدمين: كاسبرسكي بطيء على الاجهزه عندي على المستخدمين، مش سريع. طب ازاي بتحلوا المشكله دي؟ ولا هو بيستخدم البرنامج غلط، ولا ايه المشكله بالظبط؟ بص يا عيني، آه كاسبرسكي بيشتغل بكونسبت اسمه بروتكشن الوكيشن ديفينس. تمام. تمام
وهو مالتي بروتكشن لاير. جميل. فانت النهارده واحد جه قال لي كاسبرسكي تقيل على الجهاز. هو المفروض يبص على متطلبات التشغيل كاسبرسكي الاول صح؟ طبعا السيستم ريكوايرمنت مهمه. شور ان انا لو محتاج السيستم، طبعا انت النهارده الابلكيشن لو دخلت على السيستم ريكوايرمنت بيقول لك ان انا محتاج بروسيسور قد كذا ورامات قد كذا. يدينا الحد الادنى عشان نشغل البرنامج عندي عشان الابلكيشن يشتغل. بالظبط كده. انا محتاج البري ريكويزيت دي عشان اقوم. جميل. تمام. انا موافق. هقول ان انا موافق البري ريكويزيت دي، بس حاسس ان الدنيا تقيله. بص يا فندم، كاسبرسكي ممكن يبقى تقيل على الجهاز، ممكن يبقى تهمه محدش يعرف يفتح اي حاجه من الجهاز. فعلا تقيل ومحدش عارف يعمل حاجه. طب ممكن يبقى خفيف، ممكن يبقى خفيف جدا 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 ما تحسش ان هو موجود على الجهاز. طب ايه ده؟ طب ليه انا ببقى كده وليه انا ببقى كده؟ بص يا سيدي الفاضل، كاسبرسكي انا علشان اقدر اوصل اذا كان ممكن يبقى تقيل قوي او اوصل ان هو يبقى خفيف قوي، هي ماتريكس. بمعنى صح، هي سكيورتي فيرسس بيرفورمانس. عندي اتنين، ازاي اقدر اخد ده واخد ده من غير ما اجي على حساب الانفايرمنت. هي دي السمارت وملهاش ستاندرد، يعني مفيش حاجه شبه حاجه. يعني مثلا لو احنا دخلنا بصينا كده على البراوزرز وحبيت ان انا ابص على شكل السكيورتي سنتر بتاعي، مثلا ده الشكل السيرفر بتاع كاسبرسكي، وحبيت ان انا ابص على شكل البوليسي بتاعه كاسبرسكي. السيمبلي السكيورتي سنتر او زي ما احنا شايفين ده السنترلايز مانجمنت زي ما انت عارف كده، اللي هو احنا بنمانج بيه الكاسبرسكي سكيورتي سنتر. فالنهارده دي البوليسي اللي بتحدد شكل الكونفيجريشن عند اليوزرز، ايه الاعدادات بمعنى اصح. ده انت عارف ان كاسبرسكي اند بوينت سكيورتي فور بزنس هو سنترلايز مانجمنت، انت ما بتروحش تعمل حاجه عند حد. ده بيكون على جهاز الاي تي بس، ما بيكونش على ده على سيرفر، على السيرفر الاي تي. على سيرفرز، والسيرفرز ده بيمانج كل الكلاينتس، بيحكي باقي الاجهزه. يا باشا يعني ممكن تمانج من هنا اوفر 50,000 يوزر، عدي رقم يعني وي دونت كير، مش فارقه معانا. هو سوليوشنز ديزاين لكده. فالنهارده رحت فاتح الابلكيشنز ده او سوري فاتح البوليسي وببص على الاسينشال ثريت بروتكشنز اللي هي الفايل انتي فيروس. فالنهارده لو انا دوست على الديفولت كده which انا قلت كاسبرسكي اشتغل بالديفولت، اللي هو مثلا ممكن الناس تبقى جايباه مشغلاه بالديفولت. هديك مثال صغير، الفايل ثريت بروتكشن دي اعتبرها كده كانها انتي فيروس لوحدها، والويب ثريت بروتكشن دي كانها انتي فيروس لوحدها، والميل ثريت بروتكشن دي كانه انتي فيروس لوحده. الثلاثه دول كده كلك حاطط شويه انتي فيروس جوه انتي فيروس واحد، كل واحد ملوش دعوه بالتاني، كل واحد له مهمته وشغال بيها. بالظبط كده. كل واحد بيبص على داتا تشانل، يعني بيبص على حته. فالنهارده لو في فايل عدى من الميل ونزل على الهارد ديسك، بقى مسؤوليه الفايل انتي فيروس يعمل عليه نفس الديتكشن كانه ما يعرفش ان هو جاي من فوق. عادي فايل ظهر عندي فانا هسكانه. فانت لو دخلت بصيت على السيتنج جوه السكيورتي ليفل دي هتلاقي كاسبرسكي بيعمل ايه يا ايمن؟ بيستخدم 3 ميثودز للديتكشن. حاجه اسمها هيورستيك، حاجه اسمها سوري سيجنتشر بيز اللي هو الابديت، حاجه اسمها هيورستيك اناليسيس اللي هي دي، وحاجه اسمها كي اس ان اللي احنا كنا اتكلمنا عليها. كاسبرسكي النهارده في الفايل تايب بيقول لك ايه؟ انا بسكان الفايلز، انهي فايلز؟ فالنهارده بيقول لك مثلا اول فايلز دي معناها اي حاجه بلاقيها في وشي، دي برفورمانس عاليه. فانا لو دوست هنا انا عليت البرفورمانس. طب حددت هنا انا عملت بالانس بين البرفورمانس والسكيورتي. ليه؟ لان فايل باي فورمات او فايل باي اكستنشنز يعني سبيسيفيك اكستنشنز. فورمات دي فاكر الكيسز اللي انت او المثال اللي انت كنت بتقول عليه، اللي انت بتقول لو انا عندي فايل ومغير الفورمات بتاعه وبعته لواحد وهو في الاول وفي الاخر هو مش مثلا مش وورد، هو اكسكيوتبل فايل او اكس اي، فكاسبرسكي بيبص على الهيدر بتاعت الفايل باي ذا واي يعني بس يفحص الملف جوه. فانسى الكلام ده اساسا بربع جنيه بالنسبه لكاسبرسكي. الحاجات دي بالنسبه لكاسبرسكي بسيطه يعني. فالنهارده كاسبرسكي بيبص على الفايل باي فورمات. اوكي جميل قوي. بيبص عليه بقى فين؟ بص، ريموفبل ديفايس يعني اي اكسترنال ستورج جايه من بره، فلاشات، هارد خارجي، اي حاجه. تمام. والهارد ديسك بتاعي والنتورك درايفز. النتورك درايفز دي كارثه في البيزنس انفايرمنت. ليه؟ النتورك هناك الناس كلها بيبقى عندهم فايل شير على النتورك، وعندهم حاجات كتيره، وعندهم يعني لا بتكلم على فايلز عامه. فايلز
تمام. فايل شير، فايلز، ماب درايفز. في الاول وفي الاخر انت بتقول لي كاسبرسكي ايه؟ اسكان الفايل شير. فتخيل ان انا بروح ايوتلايز الريسورسز بتاعت الجهاز بتاعي ده، المكنه دي، بروح ايوتلايز الريسورسز دي في حته تانية مش بتاعتي، مش انا، وعمال افرمها. والاهم من كل ده ان انت غير ان انت بتيوتلايز النتورك، لان انت بتمشي ثرو النتورك، فدي كمان نتورك يوتلايزيشن. تبص تلاقي النتورك بتاعت الانفايرمنتس كلها تقيله، يقول لك كاسبرسكي متقل الدنيا. فعلا هو متقل الدنيا، انا مش هختلف معاك. بس بقى خد عندك الفايل سيرفر اللي انت بتسكانه ده موجود اوريدي على ويندوز سيرفر، نازل عليه كاسبرسكي، فانت بتدبل البرفورمانس وانت مش حاسس. فتلاقيه بيعمل سكان مرتين، يقول لك اصل كاسبرسكي تقيل. هو تقيل لو انا ما قلتلكش حاجه، بس حضرتك اللي عامل كونفيجريشن مش صح، او الكونفيجريشن مش موجود صح. ات ماست بي ريموف النتورك. كاسبرسكي نفسها بتقول لك كده. يعني هو بيقول لك، طب واحد يقول لك انت حاطينها ليه يا فندم؟ انت النهارده مش شغال في انفايرمنت غير بتاعتك. يعني ايه انفايرمنت غير بتاعتي؟ يعني انت ممكن تعمل كونفيجريشن جوه كاسبرسكي، تقول له لما تطلع بره النتورك بتاعتي خد الكونفيجريشن دي، فتختار التشيك بوكس ده عادي جدا ساعتها. تمام. ولو عندك فايل شير موجود على ستورج دايركت، ساعتها هتروح على كاسبرسكي سكيورتي فور ستورج. فكل حاجه محسوبه. طيب النهارده انت بتبص على كده هيورستيك، فكاسبرسكي بيعمل ايميليت للثراتس في الباك جراوند. فدي في كل كومبوننت من كاسبرسكي ويب او ميل هتلاقي هيورستيك. مش كده بس، كاسبرسكي بيسكان الهارد وبيسكان الريموفبل ديفايس. هل بيسكان اي فايلز الاقيها ايمن؟ لا، اونلي نيو تشينجد فايل، الملفات بس اللي عليها تغيرات. يعني واحد فتح فايلز عدل في حاجه مثلا، عدل فيه هيسكانه. فايل ده ما عملش فيه اي حاجه مش هيجي جنبه، عشان ما يهلكش الجهاز او يستخدم ما يعملش الريسورسز. طب انا النهارده لو شلت التشيك بوكس ده ايه اللي حصل؟ كده هيعمل تقيل، هيبقى برفورم، هيبقى الجهاز ايفن حتى لو الفايل ده عملت له سكان قبل كده هيعمل له تاني، هسكانه تاني، لان انا بالنسبه لي عمري ما سكنته. فانت كده بتقول له اعمل اسكان للملفات الجديده فقط بس اللي انت خلاص شفتها قبل كده. فكاسبرسكي اول ما ينزل على الجهاز ده هو بالنسبه له كله كانه ايه؟ جديد. فاول مره تحس ان الدنيا ايه؟ تقيله. ومش قوي برضه، مش قوي، لان انت في اوبشنز تاني. انت النهارده بتقول له سكان الاوفيس فورمات اللي هي الوورد والاكسل. لو قلت له سكان الاركايف، ادي اركايف فايل، قلت له سكان صح؟ انت النهارده لو عندك فيروس جوه فايل كومبريس او كومبريس فايلز هيشتغل؟ لا. لازم يطلع، لازم تعمل امباك عشان يشتغل. انما طول ما هو جوه ما بيعملش حاجه. صح، مش هيعمل. طب انا النهارده لو قلت لكاسبرسكي اسكان الكومبريس فايل، لازم كاسبرسكي باي ديفولت يعمل ايه؟ يكستراكت الفايل عشان ايه؟ شوف اللي جواه، يشوف اللي جواه. الملف المضغوط دوت ما يقدرش تعمل له اسكان ويشيل الفيروس جواه بس، ولا لازم يقدر يشيل الملف كله؟ لا، هو بيعمل كده، بس هو بيعمل ايه عشان يشيله من جوه؟ ياخد وقت اكتر، صح؟ طبعا، وبرفورمانس اكتر. فالنهارده بص شايف كلمه اديشنال دي؟ لو دوست عليها كده يقول لك ايه؟ انت عايز كاسبرسكي يامباك الفايل في الباك جراوند بحجم قد ايه؟ يعني هياخد الفايل ويفكه ويطلع الفايل من جوه، بعد كده يرجعه تاني. طب ما ايه رايك في البرفورمانس؟ عايز تزود سكيورتي زود، ما عنديش مشكله، بس عندك ماشينز تستحمل اتس اوكي. انما احنا النهارده ايه اللي نستغنى عنه وايه اللي ما نستغناش عنه؟ انا كده كده عارف ان الفيروس او الثريتس عشان تطلع لازم ايه؟ يتعمل لها امباك خلاص. فوانس ان الفايل ده اتعمل له دي كومبريسد وطلع، هو بالنسبه لي ايه؟ اتشينجد فايل، هي كونفيجريشن اجين. فالنهارده لو انت بتقول لي طبعا قيس الكلام ده كله، دي كومبوننت واحده، انت عندك a lot of component جوه كاسبرسكي. طالما الملف مضغوط مش هيقدر يجي لك جنبيه، انت بتحدد في الاوبشن ان هو ما يجيليش جنب الملفات المضغوطه كلها في الجهاز. بالظبط كده، لان هتاخد معايا وقت كتير. بالظبط كده، صح. فانت اللي انا بقوله لك ده اسمه ريل تايم بروتكشن. ريل تايم بروتكشن هي مش تاسك سكان سكادول، دي 24 ساعه قاعد بينسبك. فانت النهارده بتقول لي اصل تقيل على الاجهزه، ده ممكن يبقى اتقل بكتير جدا. يعني الكونفيجريشن نازله بالوسط، يعني دايما المتوسط لك في كل حاجه، ده انا ممكن اتقل واتقل واتقل وممكن اخفف ما احسش الناس بحاجه. اجين كونفيجريشن. علشان كده دايما الموضوع ده بنعمل ايه بقى؟ بناخد التريننجز، بنخش نقرا، بنخش نشوف الناس بتقول ايه، بتخش نشوف كاسبرسكي بترد ازاي، افتح تيكت مع كاسبرسكي، ارجع للبارتنر بتاعي، ارجع للديستريبيوترز. في كذا واي اوف كوميونيكيشنز تقدر تعرف الناس بيها ازاي تقدر تفهم وتستخدم البرودكت بالشكل اللي يفيد البيزنس. كده انا بشكر استاذ محمد عبد الواحد بالمعلومات الجميله جدا دي، وهسيب لكم رابط الصفحات اللي احنا فتحناها على الانترنت اسفل الفيديو. هو في موقع ليك مخصوص او حاجه نضيفها؟ احنا لينا في بيجز على الفيسبوك اه اسمها كاسبرسكي اند انجرام مايكرو.
هتلاقيها على الفيسبوك بيجز دي بتاعتنا يعني بتاعت الشركه. وفي الشانل على اليوتيوب اسمها نوليدج ترانسفيرز، بنعمل عليها زي اونلاين تريننج لكاسبرسكي، بس هي بيور تكنيكال شويه يعني للناس اللي عندهم البرودكتس، بحيث ان هم نقدر نوصل ان احنا نخلي الناس تشغل البرودكت تبقى احسن حاجه فري تشارج فور فري، مفيهاش اي فلوس يعني، ما بتدفعش حاجه. الفيديوز فور فري طبعا، تقدر ان انت تريتش وتبص عليها شور. بس لو في اي حاجه يعني انا اولموست دان يعني. كده تمام. كده اسيب لكم الرابط اسفل الفيديو. لو عندكم اي استفسار تخشوا على انجرام مايكرو. يس. واستاذ محمد موجود في الصفحه، ممكن يرد على اسئلتكم واستفساراتكم. وكمان هسيب لكم الرابط ده اسفل الفيديو عشان تقدروا تجيبوه بسهوله، ما تبحثوش كتير وتخشوا على صفحات غير موثوقه. فهسيب لكم الصفحات الموثوقه تبقى استاذ محمد اسفل الفيديو عشان لو محتاجين اي استفسار او اي سؤال. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.